شوفوا أصدقائي متتبعين ومتتبعات ديالي. يا سلام. نعم هذا هو نهر بعقلين بلبنان. بس ما بخبركم قد ايه المي باردة، اكيد يعني مي الثلج هاي بعد ذوبان الثلوج هيك المي بتكون. ما شاء الله على المي. هون عم حضر التبولة. هذا التبولة تقطيع شباب يا اخواني، بس الفرمات كبيرة بعرف، هي لازم تكون فرمة التبولة اصغر. حق البقدونس انعم من هيك، البندورة انعم من هيك، بس تعبوا يعني فرمة شباب. هاي اسمها فرمة شباب. بعد في زيت الزيتون اكيد، شوية ملح كمان بالاضافة. نضيف الملح يا خيي. ايوه يا سلام على التبولة. هيك دجاجة ما بيأثر. اكيد مع بطاطا مقلية. كان خد عليك شويه، رجع شويه بس شويه كمان. خليك كمان رجع شويه. نحن هيك أسبق. تفضلوا متتبعين ومتتبعات ديالي. هذا الدجاج مشوي طوق. تفضلوا متتبعين ومتتبعات ديالي. يا سلام. هاي جيتكم فيديو من ورا الشلال مباشرة، من تحت الشلال. منظر زوين، ما تقولوا لي. ايوه منظر زوين رائع. هاي المي وهاي لبنان. الله كتير باردة الصراحة، كتير باردة. طريقنا لمنطقة بعقلين. جبال
له التعليق لايكم. شوفوا شوفوا لي هالطرقات رائعة، مناظر خلابة. سلام روعة. هيدا اللبنان الأخضر. لما نقول اللبنان الأخضر هذا هو اللبنان الأخضر. كمان معكم بعدنا الطريق لمنطقة بعقلين، من منطقة الدمور باتجاه منطقة بعقلين جنوب بيروت. هذا مشوار ان شاء الله عمنا. هذا شجر الصنوبر. كذا شجر صنوبر. مناظر رائعة جدا. وهون حان وقت الرحيل. شوفوا الطريق شي حلوة، وما في غير الشجر. هذا شجر الجوز. اكيد هلا ما حيبين معنا على الدنيا. شوفوا الجبال شو حلوة. يعني هلا بدنا نطلع نحن بكعب الوادي، بدنا نطلع لفوق ورا هذا الجبل. هيدي منطقة بعقلين، منطقة الشوف، محافظة الشوف.